السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا كلكم بخير وعلى خير. مرحبا بكم معايا في فيديو جديد. اليوم كما كتشوفوا كما شفتوا في لي فوتو غادي ندير معكم جوج ديال الاشكال ديال الكؤوس ديال الديسير اللي كيكونوا جد ساهلين ومقادير جد بساط. فانا ديجا صورت لا فيديو ملي كنت كندير المقادير وتحذف ليا. عندي ساشيه، عندي نص لتر ديال الحليب بالموز، ساشيه ديال الفاني، جوج معالق كبار اولا 3 ديال السكر سنيده على حسب الذوق، جوج معالق كبار ديال المايزينا، وغادي نديرهم نحركهم مزيان، نديرهم فوق النار نخليهم حتى كيغلاو. فكما كتشوفوا تزيين يعني جد سهل. الا ما متوفرش عندكم لي فريز ممكن ديروا سيرو ديال لي فريز ديال الفريز. انا درت سيرو ديال الفريز. فكما كتشوفوا غادي نحرك الحليب يعني المقادير ذكرت لكم من قبل. السكر السنيده كيبقى على حسب الذوق، والمايزينا كندير جوج معالق كبار ديال المايزينا. اللي ما متوفرش عندهم المايزينا ممكن يدير الدقيق عادي. غادي نخلط الكل هكا على نار مهيله، غادي نخليه تقريبا المهم حتى كيعقد ليا الخليط مزيان، وغادي نزولو كما كتشوفوا. من بعد ما كيعقد الخليط مع التحريك المستمر، ما كنزقاوش من التحريك باش ما يلصقش لينا، تلصقش لنا المايزينا باش ما يتحرقش لناش الخليط. غادي نحرك مزيان كما كتشوفوا، وغادي نطفي عليه ونخليه حتى كيدفى شويه. يعني ما كنخويش هو سخون، نخليه غير واحد شويه كنحركو، كنعاود نحركو مزيان وكنخليه حتى كيبرد واحد شويه. عاد كنعمرو في الكؤوس. يعني تحليه جد سهله وبسيطه، ديسير ممتاز ورائع وكيعطي واحد المذاق رائع. وغادي تشوفوا النتيجه يعني كما شفتوا في لي فوتو. يعني ديسير ممتاز ورائع راقي، ممكن تقدموه للضيوف او للعائله. كما كتشوفوا غادي نبقى هكا بالتحريك المستمر حتى كيعقد الخليط كما شفتوا. يعني ما كيكونش خاطر بزاف. فكنخوي الخليط ديالي هكا في كؤوس تقديم، كديروا الكؤوس اللي بغيتو. فكنخوي الخليط كما كتشوفوا. غادي نخوي الخليط اللي عندي كامل. يعني غادي ندير تقريبا النص اولا اكثر من النص ديال الخليط. وغادي عندي الكريمه اللي ديجا طلعتها وخليتها في الثلاجه. يعني كديروا كريم باتيسير عفوا كديروا كريم شونتي اولا كديروا الكريمه السائله. لا كريم اللي كتطلعوا كتشريو من يعني الماركات اللي بغيتو. هنا غادي نجيب طريفات ديال الموز كما شفتوا. يعني كنقطعهم هكا دوائر رقاق، كنستفهم هكا من بعد ما درت الخليط دخلته للثلاجه حتى برد شي شويه، عاد خرجته باش هكا ملي كنحط الموز من الفوق ما كيدخلش ليا في الخليط. فكما شفتوا استفت الموز وهكا غادي ندير شويه ديال السيرو هكا من الفوق. يعني كيعطيها واحد اللون ممتاز، كيعطي واحد اللون رائع. غادي ندير هكا الكميه ديال السيرو. من بعد بنفس الطريقه غادي نكمل، كندير هكا طريفات ديال الموز، دوائر ديال الموز اللي كيكونوا مقطعين رقاق. فكما قلت لكم انا الكيسان بعد ما عمرتهم دخلتهم شويه للثلاجه حتى بردوا، عاد كنخرجهم كنكمل تزيين باش هكا منين كنحط شرائح ديال الموز ما كيدخلوش ليا هكا في الخليط. فكما شفتوا من بعد ما كملت غادي نضيف هكا السيرو، كميه ديال السيرو كديروا الكميه اللي بغيتو. فالسيرو اللي ديجا وريتو لكم كديروا السيرو ديال اللي بغيتو ديال الفريز، ولا يعني كاين مذاقات كتار ديال الخوخ اللي بغيتو. فهكا كيعطيهم واحد اللون واحد المنظر رائع. فكما قلت لكم الكريمه انا ديجا طلعتها من قبل، فكديروا الكريمه سواء كتشريو الكريمه من المغازه اولا كديروا لا كريم شونتي كتطلعوها. فكندير هكا التزيين كيبقى على حسب الرغبه، زينتهم هكا عادي كما كتشوفوا. فكنكمل بنفس الطريقه حتى كنزين الكؤوس ديالي كاملين على هذا الشكل هذا. كيجي واحد اللون الابيض والاحمر كيعطي واحد اللون رائع وكيعطي واحد المنظر ممتاز، وحتى في المذاق كيجي مذاق رائع. جربوهم اكيد غادي يعجبوكم. فكما شفتوا انا زينت على هذا الشكل هذا. غادي نكمل بنفس الطريقه حتى كنزين الكؤوس ديالي كاملين هكا.
تزيين جد سهل ودغيا كيوجدوا، ما كياخذوش وقت كتير وما فيهمش شي مقادير لي كثيره اولا يعني مقادير متوفره في جميع البيوت. كتقدموهم كديسير في الغداء اولا في العشاء، يعني كتزينوا بهم المائده كما كتشوفوا كيجيو ممتازين. فانا زينت هكا بطريفات ديال البسكوي اللي متوفر عندكم. وغادي ناخذ هكا الفريز اللي قطعته على هذا الشكل هذا، وكنحط هكا طريفات ديال البسكوي، وكندير واحد الفريزه اللي كنكون قطعتها على هذا الشكل هكا شرائح، وكنخليها مزديه من الفوق وكنزين بها على هذا الشكل هذا. ممكن تزينوا بلا صوص كراميل، ممكن تزينوا بهذا باللوز كونكاسي، ممكن تزينوا يعني باللي بغيتو، بالكاوكاو كونكاسي حتى هو كيجي زوين. يعني تزين اولا حتى البسكوي غير هكا كتهمشوا غير في يديكم هكا كتضغطوا عليه مزيان حتى كيذوب حتى كيتهرس، وكتزينوا به من الفوق. يعني تزين كيبقى على حسب الرغبه. الكراميل يعني اللي متوفر عندكم، شوكولا يعني اللي بغيتو. فانا قدمتهم على هذا الشكل هذا، كيجيو ممتازين كما شفتوا، كيجيو رائعين ومذاق ممتاز. جربوهم اكيد غادي يعجبوكم. فكنقدموهم في الديسير، كيجيو ممتازين. كنزينوا بهم المائده ديال العشاء اولا الغداء ولا اللي بغيتو. وغادي ندير معكم كؤوس اخرين بالشوكولات او بالشوكولا، وكندير فيهم ايضا بسكوي في الداخل. انا غادي ندوز معكم باش نحضر معكم الكؤوس الثانيين، كيجيو ممتازين. كنتمنى تشجعوني، وكنتمنى تخليوا لي كومونتير، وكنتمنى تجربوا الوصفات اللي كنقدم لكم. كنتمنى تستفدوا منهم. فكما شفتوا كؤوس كيجيو ممتازين، كيجيو رائعين. يعني تزيين جد بسيط وكيعطي نتيجة ممتازة. فمقادير جد بسيطة كما شفتوا كيجيو على هذا الشكل هذا. غادي ندوز معكم باش نحضر معكم الكؤوس الثانيين. فبالنسبه للكؤوس الثانيين هنا عندي كديروا سواء يعني على حسب عدد الاشخاص 500 او 600 ملل ديال الحليب. عندي قطع ديال البسكوي، كديروا البسكوي اللي متوفر عندكم. غادي نضيف المايزينا، فكما شفتوا غادي نديروا سواء 2 معالق ممسوحين اولا معلقه كتكون عامره هكا مزيان، وكنضيف لها تقريبا يعني 2 معالق كبار ديال المايزينا. دائما كتكون 2 معالق كبار في نص سيترو ديال الحليب. هنا غادي نضيف السكر اللي كيبقى على حسب الذوق، 2 3 المعالق يعني 4 على حسب الذوق اللي بغيتو. فالا بغيتوها تجيكم حلوه عادي يعني 600 ملل ديال الحليب غادي ندير فيها 4 ديال المعالق كبار ديال السكر سنيده، يعني باش كيجي الحلاوه عاديه. بالنسبه للناس اللي بغاو ينقصوا الحلاوه او لا يزيدوا على حسب الذوق. هنا غادي ندير 2 معالق كبار ديال الكاكاو المور. الا متوفر عندكم حتى الشوكولات اللي كنديروا في الحليب فهو يوفي بالغرض، يعني على حسب المتوفر. انا درت 2 معالق كبار ديال الكاكاو المور. غادي نحرك كما شفتوا. فإلا درتوا الشوكولات اللي كنديروا في الحليب كتنقصوا من الحلاوه من السكر سنيده. هنا عندي واحد ياغورت صغير هذا بدون سكر، يعني كيكون غير فخوماج بلون، الفرماج الابيض، يعني بدون سكر بدون نكهه. كيكون عادي. كندير غير واحد صغير هكا. فغادي ندير الكسرون ديالي على النار حتى كيعقد لي الخليط مع التحريك المستمر، يعني ما كنزقاوش من التحريك، كنبقاو نحركوه حتى كيعقد لي الخليط مزيان. كنخليوه يعني من بعد ما كيغلى كنخليوه واحد 2 3 ديال الدقائق، من بعد كنطفيوه عليه. وغادي من بعد حتى كنطفيو عليه عاد غادي نزيد دانون، وغادي نزيد البسكوي كيعطيه واحد المذاق ممتاز. فانا غادي نضيف هذا الفرماج الابيض، وغادي نضيف طريفات ديال البسكوي. من بعد غادي نطحنهم. كطحنوهم باي طحانه متوفره عندكم. ممكن ديروهم في الطحانه اللي كنطحنوا بها العصير، اولا داك الروبو اللي كنطحنوا به يعني كنطحنوا به الخضره للدراري الصغار ولا هذا، يعني كطحنوا باي طحانه متوفره عندكم. غادي ندير هكا البسكوي
كما شفتوا يعني تقريبا 4 حتى ل 6 ديال الطريفات ديال البسكوي، وغادي نطحن الخليط مزيان. يعني كنطحن بهذا الروبو هذا، فغادي نطحنو مزيان وغادي يعني حتى كيذوب مزيان داك البسكوي. وعاد غادي نعمر الكؤوس ديالي وغادي ندوزو لطريقه التزيين. فبنفس الطريقه انا ديجا طلعت الكريمه، كطلعوا الكريم شونتي او يعني اللي متوفر عندكم. انا طلعت الكريمه وخليتها في الثلاجه كتبرد، يعني درتها في الثلاجه حتى كنوجد الكؤوس ديالي كندخلهم للثلاجه. يعني من بعد ما غادي نطحنهم غنديرهم في كؤوس وغادي ندخلهم للثلاجه حتى كيبردوا تماما. عاد كندوزو لطريقه التزيين. فكما شفتوا كنطحن هكا البسكوي، يعني كنحاول نطحن مزيان هكا حتى ما كيبقاوش هذوك الطريفات ديال البسكوي يبانوا. كنطحن مزيان. فكما كتشوفوا الخليط يعني ماشي عاقد بزاف، يعني ماشي خاطر، يعني هكا كافي باش انا طحنته سخون. غادي نديرو في الكؤوس كما شفتوا. غادي نخوي الخليط ديالي هكا، فكنديرو تقريبا نص او لا اكثر من نص شويه، يعني اللي بغيتو. كندير نص ديال الكؤوس، كندير الخليط هذا الخليط، ومن بعد غادي نزين. يعني كنخلي البلاصه فين غادي يكون تزيين، فين غادي ندير الكريمه. فانا هذا القياس هذا دار لي 4 ديال الكيسان، يعني 600 ملل ديال الحليب عطاتني 4 ديال الكؤوس بحال هادو. فكما شفتوا غادي نخليهم شويه هكا في الكوزينه حتى كيبردوا. عاد كندخلهم للثلاجه باش كيكملوا كيبردوا مزيان وكيجمد كيعقد الخليط. وغادي ندوز معكم باش نزينوا الكؤوس الثانيين اللي كيجيو ممتازين حتى هما. تزيين جد عادي، يعني ماشي شي حاجه اللي يعني مقادير متوفره في جميع البيوت. فغادي نخليهم حتى كيبردوا كما شفتوا بنفس الطريقه. يعني كندير الكريمه هنا عندي حبيبات ديال الشوكولات، تزيين كيبقى على حسب الرغبه. عندي طريفات ديال الموز، يعني كتزينوا بلي بغيتو. غادي ندير الكريمه هكا، يعني كنزينوا بهذه الطريقه هذه. كندير هكا الكريمه في الوسط، من بعد كندير ليها هكا الكريمه في الجناب. كيجيو رائعين، كيجيو ممتازين وراقيين. فدائما كنغيروا في الديسير، يعني ما كنبقاوش ناكلوا هكا غير الفواكه، ولا يعني كنديروا شكيلات ديال الكؤوس هكا ديال الديسير كيجيو ممتازين. كنزينوا بهم المائده ديال الغداء ولا ديال العشاء، كيجيو رائعين. فكما شفتوا انا كنكمل بهذه الطريقه. وغادي نزين الكؤوس ديالي بطريفات ديال الموز. كنحط هكا طريفات ديال الموز في الجناب. ممكن تزينوا بالديسير اللي متوفر عندكم، الكيوي ولا الفريز او لا اللي متوفر عندكم. يعني الديسير كيبقى، يعني التزيين كيبقى على حسب المتوفر في البيت. فكما شفتوا كنكمل هكا، كنحط طريفات ديال الموز هكا، كندورهم هكا على يعني على الكريمه. وهكا كندير حبيبات ديال الشوكولات هكا ديال التزيين. كنزين بهذه الطريقه هذه. من بعد غادي ندير خطوط ديال الكراميل. فانا الكراميل دائما كنصايبه في البيت، يعني متوفر عندي دائما، كنحتاجو دائما هكا في الديسير. يكون عندي دائما كنكون مصايبه. فكنزين هكا بخطوط ديال الكراميل كما كتشوفوا، كيعطيه واحد المنظر ممتاز، كيعطي واحد المنظر رائع. كنكمل على هذه الطريقه هذه كما شفتوا، يعني تزيين جد بسيط وكيعطي واحد النتيجه رائعه، واحد النتيجه ممتازه كما كتشوفوا. يعني بحويجات بساط فكما شفتوا الديكور ديال الكؤوس ديالي كيجيو على هذا الشكل هذا، كيجيو رائعين. كنتمنى تجربوهم، كنتمنى تجربوهم ويعجبوكم ويصدقوا معكم. فاكيد غادي يعجبوكم لانهم فيهم حويجات زوينين، يعني كيجيو على هذا الشكل هذا كما شفتوا. فالتزيين كيبقى على حسب الرغبه كما قلت لكم وعلى حسب المتوفر في البيت. كنتمنى تجربوا الوصفات وكنتمنى يعجبوكم. كنشكر الناس اللي مابونين في لاشين، والناس اللي كيخليو لي كومونتير، والناس اللي كيفرحوني صراحه وكيشجعوني، كنشكرهم من كل قلبي. وكنتمنى
لاول مره شاف لا فيديو او شاف القناه، كنتمنى يتابونا ويفعل الجرس باش يوصلكم كل جديد ان شاء الله، وبارطاجي مع الاهل والاحباب لما لا، باش تستافدوا من الوصفات اللي كنقدم لكم. كنتمنى تشجعوني وكنتمنى تخليوا لي لايك. شكرا لكم بزاف، وشكرا لكم على المتابعه، وشكرا لكم على لي كومونتير، وشكرا لكم بزاف على التشجيعات اللي كتشجعوني. كنتمنى نتمنى تعجبكم الوصفه ديال اليوم، والى فيديو مقبل ان شاء الله.